هذه اخبار زوينة لازم نوصلوها للمغاربة. من بعد ما كانوا كيشريو زيت العود اللتر الواحد 120 درهم، دابا كاينه واحد الوفرة محترمه اللي ربما تخلي زيت العود ما تفوتش واحد 70 درهم حتى 60 درهم، وربما توصل لبعض البلايص ل 50 درهم، لان كاينه واحد الوفرة كتعدى 2 المليون طن مقارنة مع العيمان اللي فاتوا اللي ما كانش المغرب كيوصل حتى ل 100 الف طن. يعني هذا الشيء جاء على لسان وزير الفلاحة والصيد البحري والتنمية القرويه والماء والغابات. هذا الوزير هذا اكد بان المغرب وصل ل 2 المليون طن، يعني تبارك الله كاينه واحد الكمية اللي جد جد محترمه اللي ممكن تخلي المغاربة كاملين هذا العام يشريو زيت العود بواحد الثمن اللي جد مناسب، ماشي بحال العيمان اللي فاتوا، يعني وصلت ل 5 يترو حتى ل 600 درهم واللتر 120 درهم، يعني كان واحد الثمن اللي جد مرتفع ومهوي. والحمد لله هذا العام ربما غنبقاو نسمعوا غير اخبار الزوينة ان شاء الله بحال هذه، يعني في مسائل اخرين والعيد جاي وبزاف ديال الحويجات نسمعوا عليهم شي اخبار زوينة ان شاء الله.